مرحبا اخواتي، كيفكم؟ ان شاء الله بخير. اخواتي بهذا الفيديو جيت على مدينة الجن. هلا بتشوفوا، تابعوا معي للاخر. يلا. يا جماعة عم ننزل، صار لي بشي ساعة عم بنزل، لك ما بقى اوصل. طيب شلون ماطل وعم بنزل والله. هلا وصلنا لتحت، فبدي اشوف ايش في هون. هي مسخرة، ما في شي، مسدودة هون. خلينا نشوف هون. وهي نزلة تانية غير هديك. يا جماعة والله شي برعب، عم بسمع أصوات من جوا، أصوات غريبة عجيبة. wow، عم بنزل نزلات وطلعات ودخلات، ما بعرف وين. لا ضعت، ضعت والله. بدي ادخل هالدخلة اشوف ايش في هون. من هالدخلة عم تطلع والله ما بعرف من ايش. شلون؟ قسما بالله في دخنة بالكاميرا، بشوف في دخنة. يا جماعة هون عم بطلع وانا مماطل، الحيط كتير قصير. يلا اخواتي خلونا نكمل مشوار صعب مرعب، يلا خلونا نشوف. يا طبعا المنظر ولك حقير، لك جابك لهون. انت ايش عم بتخري هون ببيتي؟ لك ايش عم بخرب بيتك؟ لك جاي قالوا لي هون الجن معمرينه، صحيح انتم عمرتوه؟ ايه نحن عمرناه كله. الله لا يوفقك، قطعت لي قلبي. يعني انا مالي خلصان منك، كل شوي بتطلع لي ببيتي، طلعت لي هون كمان. هذا بيتي انا لحالي. انا ايش بعرفني انت هون ساكن؟ لو بعرف هون ساكن يحرم علي اذا بجيك. طيب انا بدي اروح اتفتل شوي، بدك شيء؟ لا ما تطلع لي. وقف، اعطيني مصاري مشان اخليك تتفتل ببيتي. بدك مصاري كمان؟ طيب خذ خذ، ما معي غير هدول، خذهم. انا بدي اروح اتفتل، ماشي؟ ماشي. لا بقى تطلع لي كرمال الله، كنت عملتها. ماشي انقلع. قلت له لا يفضحنا يشتغل بوتين، ما بحسن امشي بالرعب. اخ الحقني، يمكن عملت ما بعرف، الحقني. يلا شو بدي اطلع من هون. بيتك وين ما بروح مسدود. هذا أنا. لك يا وطي، ليش عم تطلع لي؟ ما بقى اتحمس. لك ايش ما بقى تتحمل؟ لك ما اعطيتك مصاري على اساس ما بقى تطلع؟ اللي اعطيتني اياهم اشتريت فيهم شغلات كتير، خلصوا كلهم. لا اله الا الله، ايش بدك هلا؟ بدي كمان مصاري. بعدين بعطيك، لك ما ضل معي. ما دخلني، هلا بدي. يا ربي تخيلك، لك شبهنيش. خلص انت تعال عندي على البيت انا بعطيك. لا لا هلا بدي. هلا خلص جحشت؟ ايه جحشت. ولك تعال هون يا واطي، وين رحت؟ أنا أخي جراي. يا الله شو الصوت. ربي بخيرك. جيتك يا واطي، مفكر لتهرب مني؟ تستاهل مشان تعرف تلعب معي.